الكبريت بولعهم، ما بتنافس مع الصيص، بمتعهم على ال beat، بقطعهم بجريهم، منهج حامي في البضاعة الرخيصة زباينه كتار، وهنا أنا ما قصدي البضاعة. قالت واي راجلي ما بقدر بيعمل أكتر من اتنين اتنين اتنين، لكن ومن منبري هذا أطالب بإيقاف التيك توك من السودان بصفة رسمية ونهائي، لأنه عندنا عواليق وعندنا ناس متخلفين ورجعيين بيستخدموا الحاجات دي بصورة غلط. فرجاء خاص يا مدير أو السيدة تطبيق التيك توك، الغي الميتين ده يا ميتين انت. كونك تعمل علاقة مع ولد وما يحبشك ما معناته انه رحينة والله ما شغال، وما هي علاقة ذاته، يعني بيسموها علاقة. عيب يا اخي، اخجلوا شوية. اللغة العربية في انقراض يا سادة، اللغة العربية قد انتهت. انت بتتكلم جد؟ مات؟ لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. علاقة علاقة علاقة، دخل أم العلاقة في علاقة شنو؟ واحد لغة عربية ما عندهم، مسكين التلفون على ياتو أساس ما عارف، غايته الله غالب. ما تركزوا في لعبي في Free Fire، bot يعني أو noob زي ما بيقولوا. ضيقة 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 ضيقة. استغفر الله. اكتبوا لي في التعليقات اردم لكم منو المقطع الجاي، وشكرا، ما تنسونا من دعمكم. بجريهم، منهج حامي في وصلت المحل دي، اشترك الان يا مكنه.